سلام سلام نا يوتيوب channel تخاتلتي كمل لكم كمي تخونوا እግዚአብሔር ይመስገን أنا بطعم سلامية كمل لكم اللي كميك أنكم اللي أنا لخو أملاخ مسكن رحنايا سخاتكم كأبز لكم سلام فقري قسانة عبيت لوتي تطبقوا لأخاتكم نتمنخو يوتيوب channel حدش تزخونكم بزا نايدول ملكت سبسكرايب نغوركم ቤተሰብ ይኩኑ ብሩኻተይ مطعمي يطفيكم كاني لما انا طفي يقني مالتي فيديو يسرحكم منامن حدش عمتكم يحلفكم انكم عصحكم نخلتش حنا 18 عام تمهرت انكم عصحكم ناي سلام ناي فقري بقى حدش ነገር نسمعلو عندنا سلام نخونلو غيزي يغورلنا بروخاتي بطعم خانا فيكم نيقنيكم نافقكم قالت نافقكم صوم لا نافقكم نخم تخونكم أي ترى مالتيو برخاتي حدش تسخنكم سبسكرايب نقولكم بيتسوي يكونوا ناي كل جزء فيديو من تانك متأكم أنا حدش فيديو تلوركم كيك صرح لكم مالتي برخاتي لما أنا قبل طفية بتيك توك بفيسبوك هي درجاني أخوكم بيلبهل حصرت فيديو تحنوي فيديو أي صرحوي بالطعمي ينافقكم نعم لما أنت حزركم مسألة اللخو فيديو خا زحفتنا زيا زحفتنا أو تقرأي لله أو سعود عربية نيرا خمانا تقرأي لله قلعة تزارباتو لله نقر مجمريا نسمعمو تعملي سمل سخواس للخوية مالتي برخاتي كاميرا فوتو لسرح حونا ليمون وقع فيلي زي لنا فيسبوك شمو طوفيونا تبعنا خندي ورقو خندي ورحاتو ورقو ترخيونيو تورقين قنا رقص أنيا دي رقص أنيا ياو حيرنا كنرينا الكاشعين بطعمي تصبق الخانة تسفان ورن لا تيلو نسمع لنا مالت تخداون تنات السوشيال ميديا ريهم لا تخليهم لي راهون او الخانة باجاج خداون تنا اما تراخيو يا نسلا او الخانة بتاع السريات دي ولا አይደና አው ልኮን ይሁን ብቻ ግን አምልሎ እየጽበ ወራ መጽኒ ኩራት ሐቴ ቋደስ ብለና ብቻ እግዚአብሔር አምላክ ባዕሉ ከምዝል ሰማዕኹም ብሩኻተይ ዝሓፍትና ብዛዕባ ዝጠፊ ኢሉሉ ዳሃይ ለይተረኸበ ለሓደ ወርሒ ሓደ ሰሙን ይላአክል ዳሃይ ጠፊ ኢሉሉ ፊልሞን ሓውና ካሜራማንዩ በዓል ሙያዩ ብዙሕ ሰብ ሼር ይብሎ ነይሩ ናርአና የኔርና ሼርናውና የኔርና ስካፈ ዝዳሃዩ ለይተረኸበ ሓውና ዳሃይ ኣሎ ብሂወት ኣሎ ጽቡቕ ነገር የስምዐና ትብላ አሜን እግዚአብሔር አምላክ ጽቡቕ የስምዐና አሜን ጽቡቕ ፋል ይጎረሉ ግን ኣብዚ ክናገር አልደለኹ ኣነ እዛ ሰብ እዚኣ ሓላፍነት ወሲዳ ማዕረኽ እንደዚ ትዛረብላሲ ትዛረበላ ነገር ሓላፍነት ትወስደሉ ድያ ትዛረበላ ነገር ሕማቕ ስለልኾነ ይኾነ تزاروا ነገር እግዚአብሔር ሳበይ ሞጽቦ ከምስ ጽቦ ተለስማዕና እንደው ካብ ልጠፍቅ እስካ ፈዝሲ ወድ ሰብ ከምዚ ሊጠፍ ዲ እንሳለ ይኮን ኢልካ በጣም ይኻትግረም ማለት እዩ በጣም ይኻትግረም አብነ ስኻት ትኾንካ ወድና ኻት ትኾንካ በጣም ይኻትግረም እና አበየ እሰይ አበይሞ ሐቅ ተለኾን ግን ሐቅነት ለይውል ዘራባ ሒዝካ መጽኻ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ኣብ ዩቲዩብ ሰብ ልኸሪኤልካ بزعبة التفأسب بزعبة الموتسب بزعبة تشجر للسب بزعبة لتأثر سب من نجار يتحزكاي يحتتكاي ذا سب زي هذي بزح تشغل سبنيو بزح تشغله عرفتنيو مسارحته صدره سبيته ولادو بتعمل شغلة اللو مالتي أحما كنت هتلو أو حاونا غيرنا نوصدا ويكأنا نفسنا غيرنا نوصدا ترديكم إذن هجرو زي زخول سب لا تشغل لها كمزي لاخت الزهرة هلا صبق ورلو علي بهوات بعلو خدول تسفاي قدرت ولا صبق إذا سوزيا نحق أكلات ويك صدرو نحر حتى تمواخ نجمت له لنيروسي مالت ندحر دهايو نيو خوينو ندحر تفوت أنا جرى اللي وخوينو لمن تاي السوشيال ميديا يوعوعي لمن تاي نسمعي بصدرو نسمعي ويبخلط عرفتين سمعي حقنا لي ولا نجر ياتناجر لحواتي معري كحق الرحاقي تقول هلو يقول እግዚአብሔር አምላክ كهلينا تسفى نقبر صلاه نقبر صبق اسمعوا من صدرو مسارحتن كلهم نولادون سويتو እግዚአብሔር አምላክ صبق يسمع يم صبقنا مننا تزربات علينا يخونا ግን
ليكون نجر لي مزرع ليكون نجر يحتتك أيتم سوا ويتي بالخرة إلا نسمتين كم يجيرن واتا تدفرتنا مريم عبلي إلا نجر عبلي كون نجر تسفى لبكا عبلي تسفى لبكا سبح مغيب دحر صدرو اندحر حتى تمواخات مولسه ملسي الوارد زقول عاوز حلا مالتي اغزابير نزحفتي معاري بعلخه حدقايو عب كمزي نجر حدقايو مالتي وان سخال خري الكاس بلطف اسو كم يجير كاس شقط بالموت اسو كم يجير كاس شقطاتهم سوا واخم قال لنفس ناس كنحسبها اي ولسي انس حاويت افي ان خلص بزعبه حاوي قالو مالت دهاي تخكلنيا ندحر ليكو صبوق تسرحيخا خلات كاس بقى دسي لك تشغلك مريم سبرخ ندزي طفي الى انا سي غرم يلني حاسب مالتي كم طلالته بزحت يمطفو انا زي كاب طعمي الحزنه كمريم اسرحني رخاده فانا لك خمزي لهم طويهم دهاي يخطفوا خلو طعم الحزن سلازي اتبزح لتحازن يسب اتبزح لتشغل يسب اتبزح دهاينا تلصبسب ندحر حاتيت وا مرس لواري زحفتي مرس لك كدو زي تحاتيت كتكت ملس دخي عبيني أزغلع توي ملسس إني أكدو عبيني من كل سمعخي عبي وجن له أرئينا من كإلكي زي أنت تحاتي تكست ملس دخي تملسي يتخون كتشجرولي تملس أنا كر تعمى منك خزارة ونيكا لحتى أنا نجر كن بزعبها المحتسب بزعبها لتجوي سو عين الزارع حواتي معري عندي بجيجة تخون تخليها بجرهنات مالتي من الوقت اللي يوتيوب لا تخون تخليها جنسي بالمحتسب ويب لتقف أسوات أي سرحي أو شغلة للو صدرخل تحتي ذم نخي تأخذ لي جيت بدي مالت نحق أكلت له ناي صدراني أو أبوز إحنا قربت حي خمرة تقفت على شيء زو علامش سلازي عبي خريخي نعسكر إنا ماني خيلكي كابي متخي الزروات تدويل كاس تأخذ إننا خمزي لبلا نجرسي تنتنقع حواتي معاري أو سوشيال ميديا نتكلم الخلاتنا يتملغتي مالتي أنا بزعب حدا لي يفولتو طلق إلى نجر أي زاربي نمتك حتى تولي بيتساب للو وسب كما يسب أيسرحي فيديو رقطني الخول كلها نجر ويمل تخبل للخو نجر ويستعيت لولو نجر تشجر يقول بخمزي بشغلة مسيحاجة أزي قلبي بحال مريم أزي قلبي بحال نحقتي بحال بطعم جيجايو حواتي معري يوتيوب تسرح حسابات بناي بعد خم كالي نجر سرحة بناي بعد نخالوت نجرات كنسرح نخلينا مالتي أنا داون كجورا وهيك قاو ماسل الدخل يخونكي بنز نجر زين وعلاس حدا جاي تمسوات واسا شغلت كلاسي كمي جرا ليه سمعنا قال الصوت هيتناجري في اللارسي قالو عكم زيلو صبوق ده هاي سمعنا نينا لولس يسمعنا እግዚአብሔር ጽቡቅ ده هاي يسمعنا طرحم بي يسمعنا مالته ስለዚህ على السوشيال ميديا كنناገር كلنا كافنا لوص ነገር كتحزنا يخليو كأسرنا يخليو كقتلنا يخلي ملحسك اخطأتلك تخليها ስለዚህ السوشيال ميديا اخري له يوتيوب اخري له انت يوتيوب صح ነገር كنسرحሉ نخلينا بروخاتي እና همزي ነገር ጌጋዩ ለዛحفتና አብጽሑላ ማለት ነው እንደሕዳ አደ ሃይልዩ እሺ ጽቡቅ ትዛረብ ትንጸልና ካላይ ፓርቲ ተምጽ ካበይ ያምጽአቱ ችግር ሁሉ ትዛረብ ሰይደስ መለና ግን ካብ حق ለራሓቀ همزي ነገር ሒዝካ መንጻእ ስሕተት እዩ ማለት ስሕተት እዩ እንድሕር ተሓቲታት ባዕላሲ ገበን እዩ አበይ ያኽትሎም ታይ ያኽትል ካበይ ያምጽአቱ ዝውል سؤال كابلي تسفى معها أنا كلاتنا سوشيال ميديا نتكلم حواتي معري نزارو نقدر كنفلت قلنا نايوا علينا خلوت نقدرات حيزنا خلمت تسألنا بزح نقدر كنسرحنا خلينا بزح نقدر كنسرحنا خلينا بزح نقدر كنرقن خلينا نفولطو نقدر بزح نقدر كنرقن خلينا مالتي بروخاتي سلازي أولي تنكنا أولي سببنا أولي حاتياتنا عينتها أولي حاتياتنا لمنتي رأى خاية نقدر لسمع خاية نقدر بقى اسخاسي بفلتة كابت هللات كعامي ملأخت تختم حلالف رخونا نقر كنا نقر كل صقم لبالي ولي حدث فلات سلالخونا أنا خاب الله علي فلات إيه لو يكالي إليهم كهز العلم اللي سلالخ مالتي جن جيجا يو أنا يلو ما عند فيديوز أتمسني بروخاتي باي باي أو تحلات زحفتنا جن جيجا يو كم زينك